مرة حرام. اعطيني الآية جنبوه لعلكم تفلحون، ما قالش وحرم عليكم. اجتناب أشد في التحريم من لفظة التحريم. ما قالش ما حرم عليكم بحال الحلف طعام لا. ما قالش لك ما تشربش ران وما تقربش ليه. حرم الخمر. لا ما حرمش. آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. قد براسك انت والشيطان شبيكوا بينهم. الله عز وجل يبيح لك اتباع الشيطان، وسيد ربي في الآية الأخرى كيقول ولا تتبعوا خطوات الشيطان. ما حرمش، لا ما قالش حرام. بداو تيكذبوا على وليداتنا. بدا يقول لي حقا راه ما كايناش آية في القرآن الكريم تحرم الخمر. ما كايناش شي حاجة سميتها حرمت عليكم الخمر. أقول لي ما كايناش حرمت عليكم الخمر، ولكن التحريم اللي جاء في الآية راه أشد من لفظة التحريم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام من عمل الرحمن، حاشاه، من رجس من عمل الشيطان. ها هي رجس. الله عز وجل يبيح لك الرجس، يستحيل، من عمل الشيطان. الله عز وجل يبيح لك اتباع الشيطان، وسيد ربي في الآية الأخرى كيقول ولا تتبعوا خطوات الشيطان. فكيف يسمح لنا بأن نتبع رجس الشيطان؟ ثم قال فاجتنبوه، والاجتناب أشد في التحريم من لفظة التحريم، لأن من اللي قالنا الله عز وجل حرمت عليكم الميتة، يعني الجيفة. ماتت أعزكم الله واحد البقرة وبقات جيفة، أي حرام علينا ناكلوا منها ياك، لكن واش حرام عليا ندوز من حداها؟ واش حرام عليا نهزها ونديها لشي بلاصة فين تلاح؟ ما حرام كاع. والدم ممنوع علينا نشربوا الدم. واش ممنوع علينا نشربوا الدم والعدوي بوحدي؟ ممنوع علينا نشربوا الدم ياك نعمس مزيان، لكن ملي كاد نهار العيد الكبير ياك نخرجوا مجلخين دمايات. نهار العيد الكبير راه كنولي واحد الشعب كيخلع شي شويه، الله يغفر له. طبعا اللي ما عرفناش كيبان لك الرجاله خارجين والدمايات وهازين جناوه وكيسلموا على بعضياتهم السلام عليكم، ما هيك ودي لاباس. اللي ما فهمش السنه وما فهمش هذه الامور هذه راه يتبرزط شي شويه مسكين، كيحتاج اننا نشرحوا ليه. اذا حرم علينا الدم، لكنه لم يحرم علينا القرب من الدم، بل التلطخ به في الحاله ديال حنا كنذبحوا الى اخره، لا اشكال في ذلك. نفس المساله بالنسبه للحم الخنزير، لكن ملي جا الشراب ما قالش لك ما تشربش الشراب وما تقربش ليه. تفصيل المسألة في سنة النبي عليه الصلاة والسلام، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، بمعنى من أراد أن يكون مؤمنا وأن لا يكون منافقا، لأن الفرق ما بين المؤمن والمنافق هو الإيمان بالله واليوم الآخر. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا. إذا ملي كنتكلموا على قال لك من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ماشي قال لك فلا يشرب الخمر، فلا يجلس على مائدة يشرب عليها خمر. او دير انا ما كنشربش، جالس معاهم. واش جالس كدير؟ لا، حيت بيني وبين داك السيد واحد البيعه وشريه، الله يبارك في باب هذيك البيعه وشريه. البيعه وشريه اللي دوز على مائده اللي كيتضرب عليها الشراب، اما فيها لا بركه ولا منيب. غتقول لي كي غنديروا راه داك السيد فهمتيني راه تبارك الله عالم في الطب وعندنا داك المؤتمر وكيحطوا لنا الشراب وحنا دابا في بلد ماشي مسلم وكذا الى اخره. اسيدي عزها تعزك، قول لهم خويا حنا مسلمين وما كنجلسوش بلاصه اللي فيها الشراب، لكن تديروا لنا شي طابله الله يجازيكم بخير ما يكونش فيها الخمر. هذوك الناس كيامنوا بالصرف، وديك الطابله مخلصه غتقول لي حيد لي الشراب، حيد لك الشراب، قطاي السطر سالات. ولله العزه ولرسوله وللمؤمنين. حنا ما قلناش لك دخل تكبر عليهم، حنا قلنا لك قول لهم انا مسلم وهذه المسائل هذه لا يقبلها ديني فقط. غتقول لي يا ودي لا راه ما كاينش كيفاش الطوابل كلهم فيهم شراب، بلاش هذاك العشاء. طلع السوبر مارشي بواطه ديال طونو باريزيانا والماس لقيتها بقات تقراتها للصباح. ما انت غادي بالزنقه باش غيفرقوا اللي ضارب الكرافيط رويال على اللي ضارب الطون، وكل شيء خارج من البحر. الله يرزقك الصحه والسلامه. اللهم صل وسلم عليك يا سيدي يا رسول الله. من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فلا يجلس على مائده يشرب عليها خمر، إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. واش كان عباد الله شي تحريم كثر من هذا الشيء؟ أقسم بالله إلى التحريم الذي ورد في هاتين الآيتين إلى أشد وأقوى وأثبت من لفظة حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. لكن ملي كيتصربوا هما تيتصربوا من جهة أن وليداتنا ما عارفينش المعاني ديال القرآن الكريم. القناة الرسمية للأستاذ ياسين العمري.